كلنا نعاني من هاي المشكلة اللي هي ما نعرف سعر الدواء، ولا نعرف expire، ولا نعرف طريقه الاستخدام، ولا نعرف يا شركة ناخذ، بسبب تعدد الشركات الحالية الموجودة بالسوق. بالفترة الاخيرة وزارة الصحة تعاقدت ويا المنظومة الوطنية للدواء. هاي المنظومة شغلها انه هي سوت كود خاص بكل دواء ونزلت تطبيق، وهذا الكود من راح تدقه بالتطبيق بالتليفون مالتك، راح تدق هذا الباركود، راح يطلع لك اسم الدواء وسعر الدواء وطريقه استخدامه وال expire مالته واسم الشركة. يعني انت هنا راح تعرف اسم الدواء، وراح تعرف ال expire مالته، وراح تعرف اسم الشركة مالته وطريقه استخدامه. كذلك تقدر تدز شكوى ممكن على الدواء اذا بمشكله، او شكوى ممكن على الصيدلية اذا باعت لك اياه بسعر اغلى، فراح يتوحد السعر كله بكل انحاء العراق. كذلك راح تتاكد انه هذا العلاج مفحوص بغداد ومسجل، لان مثل ما نعرف احنا العديد من الشركات جاي تدخل تهريب، وممكن expire، وممكن ما مفحوصه، وممكن ما تشتغل. فهذا التطبيق جدا.